توب لودينج فريش توفير، والفرق فرق الحجم أكبر بكتير. ركز ويايا، التوب لودينج دي حكاية ملهاش ولا أي صوت، أصلها غسالة فريش. هدومك هتفضل فريش مع الغسالة التوب لودينج، لأنها بتوفر في المية وكمان الكهرباء، علشان هتوزن غسيلك اوتوماتيكيا قبل ما تشتغل. ده غير انك ممكن تزودي غسيل وهي شغالة، وتستخدمي أي مسحوق سواء اوتوماتيك أو عادي، وصوت هادي واتزان وشاشة ديجيتال. عيش فريش، فكر فريش.